دونك دابا غنمشيو للجزء الثاني ديال العمود. دراسة عمود نيكل كادميوم. دونك في الدراسة ديال العمود راه نص ديال التمرين عندكم في جدول الوصف غادي تلقاوه. مطلوب مني انني نرسم تبيانة ديال التركيب التجريبي، يعني هنا هما اللي طلبوا مني انني نرسم تبيانة، ولكن ماشي التبيانة الاصطلاحية ولكن التبيانة ديال التركيب التجريبي، يعني ترسم التجربة كلها. دونك التبيانة هما في النص ديال التمرين عطاونا كيفاش غادي نخدمو عليها، يعني يكفي انني غير نعاود داكشي مزيان. يعني عندي مقصورتين، مقصورة اولى فيها صفيحة ديال النيكل، المقصورة الثانية راه فيها الصفيحة ديال الكادميوم، وكل وحدة فيها المحلول ديالها. يعني حنا هادشي اللي غادي نديرو، غادي نحاولو نرسمو المقصورتين. دونك هاد المقصورتين كيكون بيناتهم قنطرة ملحية، دونك هاديك تسمى ملحية. هنا قلنا في هاد المقصورتين كاينين جوج ديال المحاليل، وكاينه كل وحده الصفيحه ديال هنايا. الصفيحتين اللي غادي يكونوا مرتبطين بواحد الدائره خارجيه فيها امبيرمتر. مزيان، دونك هنايا ناخذ الصفيحه ديال الكادميوم، هذا هو كادميوم سي دي، وهذه الصفيحه ديال النيكل ان اي. مزيان، دونك هنايا المحلول ديال كبريتات الكادميوم سي دي دو بلس بلس اس او 4 دو موان اكو اكو. هنا نفس الشيء عندي محلول ديال النيكل كبريتات النيكل ان دو بلس اس او 4 دو موان اكو. دونك انا عندي الغرض غير بهاد الايون ديال النيكل وهاد الايون ديال الكادميوم، لان الكبريتات فهو غير نشيط ما كيدخلش في التفاعل ديالو. مزيان، دونك هنايا اشنو غيدير باش غادي نعرف انا فين هو المحلول او سميتو المقصور اللي غيكون فيها القطب الموجب والقطب السالب. يكفي انني غادي نقرا مزيان ونشوف شنو غادي يكون عندي في المعطيات، لان في المعطيات كيكونوا الاجوبه ديالي. دونك كنربط قطبي العمود بموصل اومي وجهاز امبيرمتر، يعني كاينه واحد المقاومه وامبيرمتر غادي نرسمهم. مزيان، ها هما يا عندي هنا واحد امبيرمتر واحد موصل اومي. مزيان، يعني
قال لك القيمة ديال إي اللي غادي يعطيني هي 0.2 أمبير، يعني قيمته موجبة، يعني راه مرتبط القطب الموجب ديال الأمبيرمتر مرتبط مع القطب الموجب ديال العمود. مزيان، هادي علاش؟ لأن قيمة التيار خرجت لينا موجبة. ويقولك علما أن صفيحة النيكل هي القطب الموجب للعمود، أجب الأسئلة التالية. يعني هنا عطاوني من جهة هنا عطاوني شكون هو القطب الموجب. يعني دابا هنايا النيكل هو هذا قطب موجب، والكادميوم قطب السالب. دونك صافي انفو نعرف شكون هو القطب الموجب، دونك راه كلشي كيولي باين ليا ومكنلقاش حتى شي مشكل مع القطبيه ديالي ديال العمود. دونك هنا قالك من ترسم التجربه غادي تجاوبني على كل الكترود شنو طرات فيه. دونك هنا بما ان الكادميوم سالب يعني وقعت فيه الاكسده، والنيكل هو الموجب راه وقعت فيه الاختزال. مزيان، دونك هنايا راه واضحين. دونك دابا غنمشيو نديرو السؤال الثاني ديال المعادلات. مزيان، عندك كل الكترود. دونك الالكترود موجب وقعت فيه شنو قلنا؟ وقعت فيه اختزال. كنتيني اختزال، يعني غنشدو سيدي هذاك القطب الموجب اللي كنا شفنا اللي فيه النيكل. دونك سيدي هاد النيكل ايونات ديالو غادي خاصها جوج ديال الالكترونات باش تحول الى نيكل سوليد. والالكترود السالب وقعت فيه اكسده، يعني سيدي الكادميوم كنصل تحول الى ايونات ديال الكادميوم. جوج ديال الالكترونات. مزيان، دونك هذه. ومن بعد كنمشيو نديرو المعادله الحاصله. دونك قلنا التفاعل شكون ديال التفاعل عندي الاول هو الايونات ديال هذاك النيكل مع الكادميوم. دونك ان اي دو بلس اكو بلس سي دي سوليد كتعطيني نيكل سوليد بلس سي دي دو بلس اكو. دونك هذه هي المعادله الحاصله ديال. من بعد قالك عطيني السؤال الثالث خارج التفاعل البدئي كيو ار انيسيال. دونك القاعده كتقول لي كيو ار انيسيال كتساوي تراكيز ديال جداء تراكيز ديال النواتج على جداء تراكيز ديال المتفاعلات. هنايا النواتج كاين عندي واحد سوليد نيكل ما غاديش نخدم به، غادي نخدمو غير بديال الكادميوم. سي دي ما عندوش معامل، يعني ما ندير ليه لا اس لا والو. في ليطا انيسيال مقسوم على جداء تراكيز ديال المتفاعلات، وعندي هنا كادميوم سوليد ما كاينش، اذا بقى لي غير النيكل حتى هو ما عندوش معامل، يعني ما غنديرش الاس بالتالي في الحاله البدئيه. هذه هي القاعده اللي غادي نخدم بها. من بعد غنمشيو نديرو التطبيق العددي. دونك عندي كيو ار في ليطا انيسيال من المعطيات قال لي التركيز ديال النيكل ايونات النيكل هو التركيز البدئي ديال الايونات الكادميوم وكيساوي 0.1، وبالتالي هنا 0.1 على 0.1 هي 1. دونك كيو ار كتساوي عندي 1. ومن بعد قال لك
تحقق من منحى التطور. دونك غادي نمشي نقارنو كيو ار في ليطا انيسيال مع كا ثابتة التوازن ديالي اللي ديجا كتساوي 4.5 في 10 أس 4. وهاد المعطيات راه غادي تلقاوهم في الامتحان في صندوق الوصف. مزيان. دونك المقارنة عندي أن كيو ار في ليطا انيسيال أصغر من كا اللي كتساوي قلنا 10 4.5 في 10 أس 4. بما أنها أصغر منها فإن المجموعة تتطور تلقائيا في المنحى المباشر. مزيان. ومنه المجموعة تتطور في المنحى المباشر، يعني منحى التكون ديالاش ديال النيكل والكادميوم. يعني المعادلة غتولي على هذا الشكل NI دو بلس AQ بلس CD solide نيكل solide بلس CD دو بلس AQ. دونك هذه المعادلة اللي غادي تولي عندنا. مزيان. من بعد في السؤال الأخير طلبوا مني أنني نخرج قيمة ديال التركيز المتبقية، أيونات المتبقية ديال NI دو بلس عند الاشتغال ديال واحد المدة ديال 60 دقيقة. دونك هنايا يكفي أنني نمشي ندير جدول وصفي خاص بهاد النيكل باش نعرف نجبد شحال عندي كمية المادة ديال الإلكترونات باش نقدر نعوضها في العلاقة ديالي ديال كيو ونخرج إكس اللي غادي نخدم به ونجبد التركيز ديال كمية الأيونات المتبقية ديال النيكل. مزيان. دونك هنايا السؤال الرابع. تركيز أيونات نيكل دو بلس. دونك نديرو الجدول الوصفي ديال هاد نصف معادلة ديال النيكل. دونك كيف كتعرفوا الجدول ديال الوصفي ديال هاد الأعمدة كنزيدو في ديك الخانة ديال كمية المادة ديال الإلكترونات المنتقلة. خاصكم تزيدوها ومتنساوهاش لأنها مهمة. دونك هنايا غادي ندير كمية المادة ديال الإلكترونات. هنا المعادلة ديال النيكل زائد جوج ديال الإلكترون يعطيني النيكل سوليد. معادلة من التقدم من الحالة. دونك عندي 0 يعني الحالة البدئية والحالة في ديك اللحظة ديال تي عندها دلتا تي. دونك هنا في الأول كانت عندي سي في في يعني التركيز ديال هذا ان اي دي دو بلس نضربها في في يعني كمية المادة أن كمية المادة بالمول منساهاش
الالكترونات ما كيكونوش حنا حاش كنديرهم هنايا، كتساوي كمية المادة الالكترونات صفر في البداية، ومن بعد ولات عندي جوج اكس، هاهي جوج اكس. دونك هنايا اصلا النيكل كصفيحة كاين متوفر، يعني وفير، وما عندي ما ندير بيه، لان انا اصلا عندي الغرض باش بكمية المادة في هذيك اللحظة اللي هي ديال اكس ديال هذا. دونك عندي ان اي دو بلس في ناقص اكس، تنقص منه اكس، وهنا غادي تزاد عندو اكس، ولكن هنا كيف قلنا ما عندي ما ندير بهاد النيكل هذا، اما نورمالمون حتى هو غتزاد هذيك اكس، ولكن انا ما غاديش نحسبها في هذا، كون طلبوا مني كمية الماء حتى هو غادي نزيدو عليه، ولكن دابا انا عندي الغرض بهاد الكمية في هاد اللحظة هادي. دونك هادي راه نسميوها زيرو باش ما تخلطش لينا، ولا انيسيال هي البداية. دونك هادي كلها الى عندي بها غرض كيز. دونك دابا غادي نمشيو نحسبو الكميات ديال التركيز اللي كاينه في ديك اللحظه. دونك كيف شفنا من الجدول الوصفي ان التركيز ديال النيكل دو بلس في ديك اللحظه دلتا تي راه هو التركيز البدئي ديال النيكل، ايونات النيكل، فاش قلنا في ناقص اكس، وهادشي كله مقسوم على اش؟ على في، لان هادي الا بغيتي نتي تركيز راك تشد كميه الماده وتقسم على في، لان الجدول الوصفي اللي شفنا دابا راه كيعطيني كميات الماده. دونك هادي كلها كميه الماده شديتها وقسمتها على في. بيان سور غادي كل واحد نعطيه حقه من المقام، وبالتالي هنا غتبقى ليا غير التركيز البدئي ديال ايونت نيكل ناقص اكس على في. مزيان، دونك اكس على في الى غادي نخدمو بها من بعد. واخا اش كنعرفو دابا؟ نعلمو ان القاعده كيو ديال الشحنه ديالي اش كتساوي؟ هي اي فاش في دلتا تي، مزيان، وكتساوي لي كميه الماده ديال الالكترونات نضربها في ثابته فاراداي. دونك هذه القاعده ديالنا مشهوره كنخدموا بها دائما في هذه الاسئله دي. وبالتالي هنا هادشي كيساوي هادشي، غتنوض انت تعوض كميه الماده الالكترونات من الجدول الوصفي هي جوج اكس. مزيان، دونك لقيتي هنايا عندك اي في دلتا تي تساوي جوج اكس في اف. مزيان، يعني ان سيدي اكس اللي حتى دابا انت خاصك اكس ضروري باش تخرج هنا باش تعوض، لان في راه ديجا عندك. قلنا اكس غتساوي لي هي اي دلتا تي على اش؟ جوج اف. وغنشدو دابا هاد اكس هادي ونعوضوها كلها. دونك قلنا غنشدوها غنعوضو في القيمة اللي شفنا قبيله. وبالتالي دابا شنو غيولي عندي؟ غيولي عندي التركيز ديال ان اي دو بلس في ديك اللحظة اللي باغي ندير دلتا تي راه هو التركيز البدئي دو بلس زيرو ناقص قلنا اكس على في، اكس على في. دونك غادي نشدو هادشي كامل ونقسمو على في، وبالتالي غتولي عندي هنا اي دلتا تي على جوج اف في، يعني لان في غادي تخشى معاهم، حيت هاد اكس قسمنا على في شديت هادشي كامل قسمتو على في. مزيان، ودابا نمشيو نديرو التطبيق العددي. دونك الكميه البدئيه اللي بدينا بها راه عاطينها ليا هي 0.1 ديال النيكل، 0.1 ناقص شدة التيار عاطينها ليا 0.2، دلتا تي عاطينها ليا 60، ولكن ما كنخدموش حنا بالدقائق، قلنا كنخدمو بالثواني. دونك 60 في 60. ردوا البال التحويل دائما المدة الزمنية راها بالمينوت، ولكن حنا كنخدمو باش بالسكوند، لان هي الوحدة العالمية ديال الزمن. دونك خصني نحولها، انا ضربت 60 في 60. من بعد لتحت عندي جوج ثابتة اف ثابت الفرض اللي معروفة القيمة ديالها 965
96,500. دونك راه عندكم في المعطيات 96,500. ومن بعد بقات ليا الحجم في اللي ديجا عندي راه مكتوب في المقصورتين عندهم نفس الحجم اللي هو 0.2، وعطاوه ليا بلا يعني مكاين تحويل لا والو مزيان. اذا نحسبوا هادشي ونشوفوا شحال غادي يعطيني في الكالكول ديالي. نكتب 0.1 ناقص قوس 0.2، 60 لتحت نديرو 92,500 0.2. نسد القوس نشوفو شحال عطاتنا. عطاتني 8.13 في 10 أس ناقص 2. دونك هنايا نشوف لكم مزيان. صفر فاصلة صفر واحد وثمانين ولا 8.13 في 10 أس ناقص 2. دونك 8.13 في 10 أس ناقص 2 مول بار لتر. وبالتالي كنكون ساليت الجزء الثاني، وبالتالي ساليت الجزء ديال الكيمياء كامل.